نجيكم من الاخر، ما محتاج الفلوس باش تلقى اللي يبغيك. طرزان راه كانت عنده عليك وشا ولقى اللي يبغيك. واللي سولتيه كيقول لك الحب مشى مع جدودنا. انا جده واحد المرة قالت لجدي كنبغيك بالغلط 14 عام وكيعيط لها الماسخه. شوف دابا القوري ملي كيبغي يعبر الحب ديالو لمرتو كيعطيها ورده. حنا ورده وحده اللي كانت عندنا في الجرده قلعتها دريه وتمت غادية كيبغيني ما كيبغينيش كيبغيني، ما بغاها ما بغاتو، ما خلاو الورد ديال الدولة في التقار. الله ياخذ فيهم الحق. شو دابا القوري مني كيجي مستريسي من الخدمة كيعنق مرتو كيمشي داك stress. خالي انا بغى يجربها، مع دخل عنق مرتو هي الدفع وقالت لي واه يا ناري شكون مات مسخط والديك، وتا قول لي شكون مات، واش امي ولا با، راه انت اللي مات لك الاحساس. ولكن الشعب الوحيد اللي كيعرف الحب هما الهنود. داك النهار مريح انا والدار كنتفرجوا في واحد الفيلم هندي، غادية البطلة في ال train اتخرج لها البطل من وسط السكة كله فاخر، جبد لها ورده قال لها خلي لي الفولار ديالك نشم فيه ريحتك. مع سالا دارت الوالدة عند اختي قالت لها قولي لي يا بنيتي داك الزيف كحل ديالك شتو غبر فيناهو. اختي انا كدير زيت الكيف شعرها، شكون هاد مسخوط الوالدين اللي غايقول لي اعطيني الزيف نشم فيه ريحتك، عاشي مقطوع. انا راه انا عشت الحب، انا عشت الحب.